لك الدليل، شفتوا؟ 22 جوان 2025 BBC، والفوق تاع 2013 نهار وزير الخارجية الفرنسي، شوفوا واش قال نهار جازوا علينا وراحوا ضربوا المالي، شفيتوا لها؟ والتحت كي جازوا علينا وراحوا ضربوا ايران. وروح شوف في BBC تلقى كلش. هذا ما كان. وعليكم السلام. قالوا ما كاش منها بالدليل ويكذبوك. ايه تطلع الصقر، تطلع تسب، ايه وزيد تزوخ على الشعب الزوالي وايز. ايه هذه هذا النوع تاع إيلين يهبط باش يتشكر على الشعب الجزائري، على حباباتها جاراتها. او جيت من la France، parfum d'origine، حوايج d'origine، والحالة هايلة، والبطة يعوم والسما زرقاء. دوك تشوفوا الصقر كيفاه يسب. السلام عليكم الصقر. السلام عليكم. انا الاخت مانيش تاع سبان، انا نحكي باحترام في اي بلاصة نروح ليها. ها يا مليح. راح نسقسيك، عندي ليك سؤال بسيط. لا لا، جاوبني على السؤال هذا. سمعت بالطيارة اللي جازت البارح ولا ما سمعتش؟ في المجال وفتحوا لها المجال الجوي. هي الاخت، الخبر هذا لما يكون خطأ. المصدر، اسمعيني نقول لك، لما يكون المصدر تاعو مش موثوق، علاش نصدقوا؟ BBC، BBC مصدر ماشي موثوق، BBC. شوفي الاخت. عيب عيب تقول هذا الكلام، BBC مصدر ماشي موثوق. علاش عندك ثقة في الBBC؟ انت راك مليح في عقلك خويا؟ راني مليح، راني très très bien. عندك ثقة في الBBC؟ عباك باللي لو كان BBC تكون نشرت خبر كاذب وش يصرى لها ولا ما على بالكش؟ صح يخرجوا، صح معليش نقولوا كاذب، يخرجوا توعنا ويكذبوا الخبر. استني نقول لك، لانه الخبر هذا انتشر البارح وانت وانا مازال ما مش لاهيين ليه، راح يخرجوا. ما مش لاهيين ليه. ثانيا وها ربي ربي ربي، ما مش لاهيين بيه، عباك خبر كيما هذا كارثة. كوني قد النقاش يا اختي، وعندي ليك سؤال جاوبيني عليه. صح، وعلاش هذا معليش الخبر هذا ما مش لاهين به ومازال ما لهاولوش، وتاع مالي من 2013 كنتش يلهاولو؟ معليش نديروه باللي هذا خبر صحيح او خبر صحيح. جاوبيني على السؤال تاعي من فضلك. يا هل ترى العمل اللي راكي تقومي به هنا في مواقع التواصل الاجتماعي ضد بلادك ولا ضد النظام تاع بلادك، يا هل ترى هذا حبا للوطن؟